علاش قلت لك الطعام بكري كانت حنا فيه لاجر، اليوم الطعام ما فيهش لاجر. تلقى نسيبتنا سيبتكم، حنا وحناك، جارتنا وجارتكم، ولادي ولادك، نهار الجمعة يديروا الطعام، والجهة اللي تاكل منها انت يديروا لك فيها السحور باش يعلموا لك ديك الجهة بخير شوية ولا لفته. هذيك اللفته مسموح المرور، ديك الخير شوية انتباه خطر متنوع. الا كنت شيفور دور ال volant نسيبه، قولها قولي ديك اللفته انا ما تعجبني. قال لك حقوق الانسان، حقوق الانسان، حقوق المراة. انا مرتي خليت لها 10,000 فرنك باش تشري بها دقيق الخبز، حسنت بها راسها. علاش تخسر 10,000؟ قالت لي طلقني لا انت راجل. ديتها للقاضي ونرجع. السلام عليكم. السلام. القاضي قال لي مالك تفيبري؟ قلت له سعادة القاضي، هذه المراة بغيت نطلقها. قال لي علاش؟ قلت له خليت لها 10,000 فرنك باش تشري بها دقيق الخبز، حسنت بها راسها وخلاتهم بالجوع. القاضي قال لي لا بغيت تطلق مرتك حقوق المراة مليون، حقوق الراجل؟ قال لي 6 شهور ديال الحبس. سعادة القاضي، هذه المرأة مثل حرام سحارة، سحت لي في الحمام. القاضي قال لي روح تروح، حتى انا كليت تقاشير في الطعام. القاضي حتى هو من هو جا الحاج. واحد ربي سبحانه عز وجل قال لك لئن شكرتم لازيدنكم. سبحان الله. قال لك واحد القاضي قال واحد السيد خصك هذا تجلدو 100 جلده، مشى بقى يجلده، كل من يغرد معاه يقول الحمد لله، كل من يجبد معاه يقول الحمد لله. المهم غرده 100 غرده، حمد الله 100 مرة. مشى عندك القاضي قال له سعادة القاضي، سيد راني جلدته 100 جلده وحمد الله 100 مرة. قال له زيد له 100. قال له علاش؟ قال له ربي قالنا لئن شكرتم لازيدنكم، حمد عليها الله زيد له 100، فيها والو. قال له زيد له. ايوا الاستاذ، واحد عندنا عاود انا متفوقات، انا ناس متفوقات. واحد عندنا واحد زوج دراري متفوقات مشاو للطاليان وقعدوا تما عام، واحد جاب 70 مليون وواحد جاب 4 ملايين. الله يسمح لنا من الوالدين، الوالدة عندها 90 عام. هذاك اللي جاب 4 ملايين قالت له امه ولد فلانه جاب 70 مليون في عام وانت جبت 4. قال لهم انا نخدم في الفلاحة ونبكر، ذاك بنادم يخدم في الغبرة. قلت له حتى انت خدم في الغبرة باش يدوش وجيب الناس معي. واحد بني دران هو ونسيبته 7 سنين، هو والبر هو ونسيبه، ما يقبلها ما تقبلو نسيبته. عندها واحد الولد ما عرفين مشى ذاك النهار وما يبيعوا l'essence، نط فيها النار انحرقت ديك النسيبه. انحرقت، كي انحرقت شكون اللي جاي يسلك؟ جا ذاك النسيب اللي مدابز معاه، بقى يدخل في وسط النار يخرج يدخل يخرج. واحد جارو قال له فلان ماشي مدابز مع نسيبتك باغي يسلكها؟ قالوا راني ندخل فين نقلبها. يزعف واحد يزعف واحد. انا ما بغيتش نسمع كل شيء على هنايا على تفوقات. واحد يحاول يبيعوا في السوق قبل العيد كبير شي نكات كان طاقتهم غير مع الطريق، يكون غادي تلقى بنكته. غادي مع دار واحد الخروف للسوق، فات على صاحبه في القهوة قال له انا دي هذا الخروف للسوق مع في يجيب 140 ولا ما يجيبهاش؟ قالوا لا طلقتو يجيبها. قالوا لا طلقتو يجيب 160، الثمن ما فيها. واحد قالوا لا طلقتو يجيبها. واحد بني دران عاود لقيت معاه تما، بقى مسكين بحالنا مسكين تاع اكثر مني وانا ليه. قال له بغيت واحد الخريف على حساب 75 80 الف. بني دران قال له تاكلوا هنا ولا ديه معاك؟ عقلي لا يعرفوا غير المجمر، فهمت؟ ما نجي البحر تعشينا انا والاستاذ، حنا اربعة خدنا 80. يا واحد السكيري ركب في ال car، ال car فيه 60 بلاصة، ركب من الباب الاولى. المؤمن عاونونا خوتي، انا غادي غير نشرب بهم. قال لي لا ما شربتش نموت. نكولي اختي نكولي اختي عطيوني عاونونا. المهم ذاك ال car ما كانش اللي يكتب، نزل من الباب التالية. واحد الشيبانيه قالت لها وليدي هذا ال car فين يدي؟ قال لها لا لا هذا غادي لجهنم. اللي قالت له الله يستر، قال لها انا نقول لك مركين لجهنم، خاطر ما كانش اللي عطاه شيء. هذيك الشيبانيه دارت هكا، جبت واحد البركة عطاتها له، نقول لك 60 نقول لك 54، قبلها وقال لها لا يجعل ربي يجعلك من الذين امنوا. مشى ذيك المراة منا اللي دار هكا لقى شي 46، قال لها هذوما كفروا هذوما كفروا. الدعوة ديالو ردها. واحد قال لواحد عاونا بشي بركة شي. ولكن عطاه 16 دور وقال له دعي معنا. قال له هذه ما تجيب لك دعوه الشر. وحده راه في التلفزيون قديمة شويه، لا شفتوها، كان واحد يطلبها: اخوتي 20,000، اخوتي 20,000. خدت على واحد مول المرسيدس، عنده واحد المبلقه مريضه، قال له اعطينا واحد 20,000، اخوتي 20,000. هذاك السيد مول المرسيدس دار هكا، عطاه 20 درهم جديده. قال له لا لا، 20. السيد سمح في المرسيدس وهو تبعه: اخوتي 20,000. طلب بال20، ما عندي ما ندير بهذا l'auto. تبعه وقال اخوتي 20,000. بال20 ما عندي ما ندير بهذا المرسيدس. نزل تبعه. وعلى من بغيتو تسمعوا؟ راه باقي البلايص. سكارة. السكيره هذيك من نوصلوا، هذيك كنوصلوا الاغاني كنخلدهم، كيقولوا لي، كنقول لهم واش بغيتوا تسمعوا الاغاني ديال المنطقة الشرقيه؟ كيقولوا لي واه. نقول لهم وغادي نغني لكم، تجاوبوني، قولوا لي واه. كل واحد راه عنده، كيديروا مسابقه، يعني ندير اسيدي غادي لكم ما نقلعش. هاو هاو هاو. حسن، تعرفوا اللي تقولوا حسن الكوافر اللي كان يحسن، هو صاحبي حسن، كيقول لي خويا حاجه، هو مسكين توتاو. واحد النهار انا حسن عنده، قال لي بوحدوش قلنا شنو كتاب، وانا قلت له ودي يا خويا حسن، واحد بحالك مشى تقهوى معايا، حتى هو توتاو مسكين، جا القهوه، جا عنده ال garçon، قال له واش تشرب؟ قال له جي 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 جيب لي واحد قهوه. ال garçon مشى جري جاب له القهوه، حتى له على الطابله، وصابو يقول بله بله. قهوة بردت وهو عاد يقول بله بله. واش انا واحد شي ناس قال لك اخويا حد شري لنا شي عجل، انت راك فلاح تفهم. قلت له هو نمشي معاكم. مشينا عند الحاج الكعواشي، قلت له هذا شحال الحاج؟ قال لي 1,500,000، وهذا 1,900,000، وهذا 2 ملايين، وهذا واحد العجل صغير عجبني انا. كثرنا عليه بزاف شي ساعة ولا وهو بحال اللي dégoûté شويه، كثرنا عليه، ما شرينا غير شحال ذاك العجل. قلت له هذا صغير كاع، ما قاليش الثمن، ذاك العجل هو اللي قال لي، دار لي مليون. صغير مليون. قال لي واحد جارنا مهياوي شرا مثلا 65,000، شراها للوالده. قال لي احنا ما ناكلوش اللحم تاع الخروف. الوالدة شرينا هذيك المعزه، من يجي يقعد معانا تقول ذيك المعزه مش معاه مش معاه مش معاه مش معاه. هي شريتها للوالده وهي تلغى لك انت مش معاه. 65 بغيت تلغى لك عبد القادر، مش معاه عبد القادر، غير الصوت ديالو تلخى. انا تبارك الله عليكم، شكرا لكم، الله يجزينا.